أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها أنها قالت دخل علي برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام وقال لي فاطمة إني لأجد في بطني الزوف، فقلت له وزيك بالله يا أبت من الزوف، فقال يا فاطمة أتيني بالكساء اليماني وغطيني به. قالت فاطمة سلام الله عليها فأتيته بالكساء وغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى نورا كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم قالت فاطمة سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم إن جدك نائم تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء؟ فقال له نعم قد أذنت لك. فدخل الحسن عليه السلام معه تحت الكساء. قالت فاطمة سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم إن جدك وخاك نعمان تحت هذا الكساء. فدني الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدنا والسلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت هذا الكساء؟ فقال له نعم قد أذنت لك يا حسين. فدخل محمى الحسين تحت الكساء. اللهم صل. قالت فاطمة عليه السلام فما كانت إلا ساعة وإذا بأبي الحسن علي عليه السلام قد أقبل فقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأن راية أخي وابني أمير رسول الله. فقلت نعم ها هو ما ولدك نائم تحت هذا الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء؟ قال نعم قد أذنت لك. فدخل علي معهم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآله. قالت فاطمة سلام الله عليها ثم أقبلت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا والسلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء؟ قال نعم قد أذنت لك. فدخلت معهم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآله.
قالت فاطمة فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء قال الله اعلم يا ملائكتي وسكان السماوات وعزتي وجلالي إنما خلقت السماء ممية والأرض مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء اللهم صل على محمد. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب ومن تحت الكساء قال الله تعالى هم أهل البيت النبوة ومعدن الرسالة وهم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله تعالى نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وأقبل نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختاره الله إن الله عز وجل يقرئ السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إنما خلقت السماء ممية والأرض مدية ولا قمر منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم قد أذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء فهل تأذن لي أنت يا رسول الله أن أدخل معكم؟ فقال قد أذنت لك فدخل جبرائيل معهم تحت الكساء. اللهم صل على وقال لهم إن الله عز وجل قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت طهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال علي عليه السلام يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء هذا تحت الكساء من الفضل عند الله تعالى. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبي اصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محافل للأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبنا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لا يتفرقوا. اللهم صل على محمد. فقال علي عليه السلام إذ والله فوزنا وسعيدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعيدوا ورب الكعبة. فقال رسول الله والذي بعثني بالحق نبي اصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محافل للأرض وفيه جمع من شيعتنا وفيه محموم إلا فرج الله هم ولا مهموم إلا وكشف الله غم لا طالب حاجة إلا قضى الله حاجة. فقال علي عليه السلام إذ والله فزنا وسعيدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام. बारला हाजरीन की हर दिली और जायज़ ख्वाहिश को पूरी फरमा। बारला जहाँ जहाँ भी शियाने हैदर कर्रार मुहिब्बान अहले बैत हैं उन्हें अपने हिफ्ज़ मान में। बारला जो भी हमें गरीब हैं उनकी गुर्बत को दूर फरमा दे। बारला जो भी हमें बीमार हैं इमाम सज्जाद के सदक़े में उनको उससे निजात दे। बारला उलमाए-ए-आलाम का साया हमारे सरों बाकी रख। इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा। हम सब को उनके आवानो अनुसार में शामिल फरमा।
आमीन या रब्बल आलमीन। तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि